ناقتي يا ناقتي لا ربع ولا شتيش، ناقتي يا ناقتي لا ربع ولا شتيش، وصليني لابتي من وراها كالطعوش. على قبر اليتيمة نوتت ثوبي بالخلا شقيت ذكرت الله وشبت في ضلوعي حرب أهلية عقوبة السبع والخمس والتسبيح والتسميت طيور الماء على سلمات غني طاق باقي على باقي عرق سابيع زجاجة كاهن شميت على قرنة حجاجه نجمة الصب اليهودية على جنب التهام يلبسوني خلقة في زيت تلالة مثل وادي جمرة في حوض صفرية على سادة ملوك من بلاد الرافدين ضحيت أركب سن ودرع سن لو ماله ولا لي وبيش الجناح من حمل الأخشبين طويت مدري عشان وقرا شند وبرقع على ظهر النعامة سافر ب7 من هي سلاع شعوب الأرض 300 والأقصية لبحت العبد الإدريسي ونجل الطاغية حبريت في أرض المغرب الأقصى طبخت من اللحمنية على تابوتنا وتحيا وموت فنيت ما أبقيت ضربت الطار واجتاحت عبيد الزار كونية على قبر اليتيمة نوت تجدد حسرتي لا جيت وقبل ضحكة الموت تحتيها وفوقية علشان تشنوت أعميت فضلنا البشوتة أعميت قارع كل ذي سدن وذو خد وكوفية علشان تشنوت أدميت روس الخايمين أدميت سرج مرج سرج علوية
علشان التينا وتضرب بحد مسجل أصليت وقدنا ننتهي لولا خيانة عيد الألفية خبيث من بني قومي شجاني حامض الكبريت قالت وسط عجوز من ذوي حضرا ظفارية وباسم الليلة والاسم تزلزل من بر السفيس نحرها على ظهرها جبة بس مطلية 3 دهور صارعنا 3 الزور ما دلي تغيب شمس وقف الرمس والأصنام مرمية 3 أزمان داقش مسرجات الجان في تكريد 3 أزمان تمرح لي ملوك الجان رجلي 3 سنين عافر نافخة الطين 3 سنين عافر نافخة الطين ما ولي 3 سنين كف قريات التين بيدي 3 شهور لا عنازلة الطور ما مليت جاوب جنب خيمة ضاربات الطنب طبلية 3 شهور لا عنازلة الطور ما مليت جاوب جنب خيمة ضاربات الطنب طبلية و3 أيام تنعم شرى أيام لنصغي تقدم كوع وخل كوع يا بي هزوا فيروز هذا المعبد النيروز ما لبيت غير واحد المعبود ما أبديت. كساتور بالأكتاف في قصر الملك بلهيت على ميكة سقيفة عابد الهيكل ضحاوية تغطرس تطرس النقرس وجمالها على التوقيت من الرجل ورد الروم جبن القوم منهية بعمة والندى والخمس من شهور السبع شديت بقوة ما تواتر في الليالي العشر مكية أقمنا دولة الأيتام من حلي إلى حليت وآخر أهدنا ما أوردت ليلى الآخلية وأنا ما هاضني فيما على ببر ورق حطيت جعل لقبها أحمد ولا شلفاء وشبرية أعرف أحمد إلى جاجا وأنا لا شيء ما حطيت حمنا على محنجة والأرض محمية. وأيضا الرواة وهو الشعراء قسموا جن الشعراء إلى فئتين. الفئة الأولى يسمون بالهوبر، والفئة الثانية يسمون بالهوجل. فالهوبر هم المقتدرين على الشعر زي طبقة امرؤ القيس وعنترة وطرفة جنهم من الهوبر. الأعشى والحارث بن حلزة وبقية الشعراء جنهم من الهوجل. فهذا ما قاله الشعراء عن أنفسهم وما رووه عن أنفسهم من أن الجن توحي إليهم أو توحي. ناقتي يا ناقتي لا رضع ولا سدي وصيلينك لا بيتك بالورا حق الطعوش. سلامتكم الرمل.